حواديت توكتوكة. كان يا مكان من حكايات حكوها زمان إن في يوم من الأيام كان في فهد جعان قاعد يتمشى جنب ضفة النهر بيدور على أي فريسة كبيرة يسد بيها جوعه وتكفيه كام يوم. وهو ماشي في طريقه لمح قطيع غزلان شكلهم جميل جدا ماشيين في الناحية التانية من النهر، فقال في نفسه: يا ريتني كنت بعرف أعوم، كان زمان اصطدت أكبر غزالة فيهم. يا بطني أنا جعان قوي، أعمل إيه بس؟ راح بص الفهد يمينه وشماله يمكن يلاقي حاجة يقدر يعدي بيها الناحية التانية من النهر، لكن للأسف ما لقاش. فبص كده في وسط النهر لقى فرس النهر بياكل من العشب اللي نما في النهر وبيعوم وهو فرحان. فجت في باله فكرة، راح لفرس النهر وقال له: إزيك، عامل إيه يا ابن عمي؟ فبصله كده فرس النهر ورد عليه وهو مستغرب: الحمد لله. لكن ازاي تكون ابن عمي وانت اصلا مش من فصيلتي؟ انت فهد، حيوان بري جسمك رشيق ومنقط، وانا فرس النهر، حيوان بحري تخين وتقيل ومش منقط. فرد عليه الفهد في خبثه وقال له: أصل أنا مش من هنا، أنا من بلد بعيدة فيها فرس النهر شكله كده رفيع ومنقط. فاتظاهر فرس النهر إن صدقه وقال له: طيب يا ابن عمي قولي اخدمك ازاي؟ فقال له الفهد: ممكن تنقلني على ظهرك الناحية التانية من النهر؟ فكر كده فرس النهر ووافق إنه يعديه الناحية التانية. وفي نص الطريق وقف فرس النهر وقال للفهد الكذاب: اي اي، ظهري وجعني قوي. انت مش فرس النهر برضو وتقدر تعوم وتغطس زيي؟ فرد الفهد بارتباك وقال له: طبعا أقدر أعوم. وقبل ما يكمل كلامه راح غطس بيه فرس النهر للأعماق بسرعة، كان هيغرق الفهد. فطلعه فرس النهر وقال له: عشان تحرم تكذب وتخدع حد تاني يا فهد يا كذاب. ده يعلمنا يا حلوين إننا ما نستخفش بذكاء حد وما نكذبش تاني أبدا على أي حد. ودلوقتي لو عجبتكم حدوتتنا بتاعت النهاردة ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان يوصل لكم كل جديد. وتوتة توتة وخلصت الحدوتة. حواديت توكتوكة. كان يا مكان من حكايات حكوها زمان إن كان في إحدى الغابات 3 أصدقاء من الحيوانات بيحبوا بعض جدا جدا. القرد وكان بيجيب معاه الموز والفول السوداني، والفيل وكان بيجيب معاه النباتات الخضراء، والكلب كان بيجيب معاه قطعة لحم صغيرة أو عظم. وفي يوم وهم قاعدين ومبسوطين وبياكلوا أكلهم وبيتكلموا مع بعض فاجئهم أسد ضخم جعان وقرب منهم علشان ياكل حد منهم. وفجأة وبنطة واحدة طلع القرد فوق أعلى فرع في الشجرة، والكلب جري بعيد بسرعة وخفة. أما الفيل فضل واقف لوحده مش عارف يجري بسرعة من حجمه وتقله. فراح القرد نزل لتحت الشجرة وقعد يستفز الأسد بحركاته علشان يقدر الفيل يهرب بعيد. والكلب رجع تاني يجري علشان ينقذ صديقه القرد من ورطته الكبيرة. وبكده قدر الفيل يهرب بسرعة بعيد عن الأسد الشرير، ونط القرد مرة تانية للشجرة بعد ما هرب الكلب تاني بعيد. والأسد أصبح وحيد وزعلان بعد ما هربت منه فرسته. ومرة تانية قدروا يتجمعوا الأصدقاء جنب النهر، وكل واحد كان بيشكر التاني على شجاعته وحسن تصرفه. وده يعلمنا إن الصديق الصادق لازم يظهر معدنه وقت الشدة والضيق. ولو استفدتوا من حدوتة النهاردة ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب علشان يوصل لكم كل حوادثنا الجديدة. وتوتة توتة وخلصت الحدوتة. توكتوكة.
كان يا مكان من حكايات حكوها زمان إن في أحد الغابات الهادية كان في فيل مغرور فرحان بنفسه ودايما يسخر من باقي الحيوانات. وكان غروره الزايد ده سبب في مشاكل كتير حط فيها حيوانات الغابة، وعلشان كده هو ما كانش محبوب في الغابة وملوش أصدقاء. وفي يوم من الأيام كان الفيل ماشي في الغابة بفخر وتكبر وماشي يقول لنفسه: يا سلام عليك يا فلافيلو، ده انت مفيش حد في قوتك ولا حد قدك. ايه ده البغبغان قاعد على الشجرة اهو. اما اروح اضحك عليه شوية. فراح الفيل للبغبغان وقال له: ايه يا بغبغان، انت مش شايفني؟ مش خايف مني؟ فرد عليه البغبغان وقال له: أنا شايفك بس مش خايف منك، وأنا هخاف منك ليه أصلا؟ ليه؟ انت اتجننت ولا ايه؟ عشان انا اقوى واضخم حيوان في الغابة كلها طبعا، ومفيش حيوان اضخم ولا اقوى مني. طيب وأنت عاوز مني إيه يا فيل يا مغرور أنت؟ انا بقى عاوزك تنحني لي كل ما تشوفني في الغابة. مستحيل مستحيل طبعا أنحني لحد غير ربنا، أنت أكيد اتجننت. راح غضب الفيل جدا وجن جنونه وشال غصن الشجرة اللي قاعد عليها البغبغان بخرطومه الطويل. راح اتخض البغبغان وطار بسرعة واختفى. قعد الفيل المغرور يضحك بصوت عالي ويقول: شفتوا انتوا كلكوا ضعفاء جنب قوتي. وفي يوم من الأيام كان رايح النهر علشان يشرب، فشاف نملة صغيرة كانت شايلة على ظهرها الأكل اللي جمعته. فسألها الفيل: انت شايلة ايه يا نملة؟ راحت النملة قالت له: أكلي أنا مجمعاه قبل السما ما تمطر. راح الفيل الوحش شفط مية بخرطومه الكبير ورشها على النملة، وقع أكلها منها وكانت هتموت من الغيظ، وهو برضو بيضحك عليها بمنتهى البرود. فقالت له: اضحك براحتك يا فيل يا مغرور، أنا هديك درس مش هتنساه طول عمرك. فرد عليها الفيل: انت هتديني درس انا؟ انت مش شايفة حجمك قد ايه يا نملة؟ وجريت النملة هربانة من الفيل وشره. وفي اليوم التاني خرجت النملة تجمع أكل بدل اللي بوظه لها الفيل وهي ماشية. وراحت وهي ماشية لقت الفيل نايم في الغابة، فخطرت ليها فكرة ذكية. الفيل كان نايم نوم عميق. راحت النملة اتسللت جوه الخرطوم وراحت عضاه بأقصى قوة عندها. راح صحي الفيل وهو مخضوض وبيتألم، ومن شدة الألم قعد يعيط ويتوسل لها إنها تخرج من خرطومه. لكن النملة ما رضيتش تخرج إلا لما تعلمه درس قاسي. وفعلا سالت الدموع من عيون الفيل وهو بيقول لها: أرجوكي أرجوكي خلاص أنا حرمت مش هعمل كده تاني. أنا ما كنتش بحس بحد وعمري ما حسيت بأي شفقة على أي حيوان أذيته. أنا خلاص اتعلمت وحسيت أنا قد إيه كنت وحش ومتكبر، وعمري ما هعمل في حد كده تاني. خلاص سامحيني واخرجي. وفعلا خرجت النملة وسابته بعد ما لقنته درس عمره ما هينساه تاني طول عمره. وده يعلمنا يا أصحابي إن الغرور والتكبر دول صفات وحشة جدا، والمغرور محدش بيحبه ومش بيكون عنده أصحاب، وربنا كمان مش بيحبه. لكن المتواضع ربنا بيرفع شأنه وبيحبب فيه كل الناس. ولو عجبتكم حدوتة النهاردة ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب علشان يوصل لكم كل جديد. وتوتة توتة وخلصت الحدوتة. في أحد الغابات
كان في أسد خارق عنده جناحات كبيرة وقوية، وتسبب في رعب لجميع حيوانات الغابة، وكان بياكل الحيوانات كلها، ومبيسيبش أي حيوان في حاله أبدا، ومبيسيبش أي حاجة لباقي الحيوانات المفترسة التانية، وده عمل خلل في النظام البيئي للغابة. ولكن ايه سبب ان الاسد ده بجناحين وخارق كده؟ يلا نشوف السبب. ودي توكتوكة. في أحد الأيام اصطادت النمور الغزلان وأكلوا لحمها كله ومسابوش غير العظم. فلما جه الأسد لقى النمور كلوا اللحم ومسابوش حاجة، فغضب الأسد جدا وفضل ماشي كتير لحد ما لقى كهف ودخل جواه، وفضل ياكل في عظم الغزال لحد ما ظهر له ساحر الكهف وقال له: أنا شامم ريحة شر في المكان. مين هنا؟ انا الاسد سكار، انت اللي مين؟ أنا ساحر الكهف. أنا هقدم لك عرض كبير جدا، هخليك قوي بجناحات كبيرة وقوية تصطاد بيهم براحتك في الغابة الكبيرة، لكن ده مقابل انك تجمع لي 1000 من عظام الحيوانات اللي هتصطادها كلها، وما تكونش مكسورة خالص، عشان اقدر اتحرر من اللعنة واخرج من الكهف. والاسد بقى بجناحات كبيرة وقوية، وراح الغابة واصطاد حيوانات كتير، وجمع فعلا العظم الكتير اللي قاله عليه الساحر وحطه في الكهف. ولكن في يوم من الأيام كان في ثعلب بيدور على أكل في الغابة وماشي جنب الكهف، فدخل الثعلب كهف الساحر ولقى العظم الكتير اللي جمعه الأسد، فراح عشان ياخد العظم منه وياكله، فده تسبب إن العظم كله يقع ويتكسر، وده طبعا خلى إن الساحر مش هيخرج من الكهف ومش هتتفك اللعنة منه. فغضب الساحر جدا وصرخ صرخة كبيرة اتسببت ان الكهف يتهدى عليه. لكن قبل ما يتهدى الكهف كان الثعلب جري وهرب. الاسد وهو بيصطاد في الغابة لقى قوته بتضعف والجناحات بتختفي، فراح عليه باقي حيوانات الغابة وضربوه جامد جدا وطردوه بره الغابة. وبكده تبقى انتهت أسطورة الأسد الشرير وخلصت حدوتتنا النهاردة. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. ودي توكتوكة. يا مكان من حكايات حكوها زمان. في يوم من الأيام كان في ديك جميل وذكي قاعد فوق غصن شجرة بيصيح بصوت عذب ورائع. عدى ثعلب من تحت الشجرة اللي قاعد على غصنها الديك، فسمع صوته الجميل وقال له: الله، صوتك جميل قوي يا ديك، قد ايه صوتك رائع. فرد الديك عليه وقال له: شكرا شكرا جدا يا ثعلب. راح قال له الثعلب: لا لا، انا مش بجاملك، انا فعلا معجب جدا بشكلك الجميل وصوتك الرائع ده. ممكن يا صاحبي تصيح لي تاني؟ فرد عليه الديك وقال له: حاضر يا ثعلب من عينيا. وفعلا بدأ يصيح من جديد. طلب الثعلب منه يصيح مرة تانية، فصاح الديك، وفضل على كده يطلب منه يصيح للمرة التالتة والرابعة، والديك بيقبل كل مرة ويصيح علشان خاطره. وأخيرا قال للثعلب بصوت هادي ورقيق: انت حيوان جميل وعندك صوت عذب ورائع وقلبك طيب. احنا ليه عايشين في عداوة وخوف كده؟ احنا ليه ما نعيش مع بعض في صداقة جميلة؟ يلا بينا يا صاحبي نعمل معاهدة سلام وصلح ونعيش في سلام وأمان. يلا يا ديك انزل أبوسك وأسلم عليك يا صاحبي. فكر الديك الذكي كده وقال له: اطلع انت يا ثعلب لو كنت عايز المصالحة والصداقة.
فقال له الثعلب: لكن أنا ما أقدرش أطلع الشجرة. انزل أنت يا صاحبي، أنا مشتاق جدا إني أبوسك وأسلم عليك ونبدأ صداقتنا الغالية. يلا بقى، أنا عندي مهمة عاجلة جدا وعاوز أصالحك قبل ما أمشي لمهمتي. فقال له الديك: طيب، ما عنديش مانع، بس استنى دقيقتين، أنا شايف كلب جاي بيجري ناحيتنا وعاوز الكلب ده يكون شاهد على صداقتنا علشان يفرح معانا يعني، ويمكن يكون هو كمان مشتاق إنه يصالحك وتنتهي عداوتكم سوا. وبمجرد ما سمع الثعلب إن الكلب جاي، راح ساب الموضوع كله بسرعة وهرب، وهو بيقول: كلب كلب إيه؟ لا أنا مشغول جدا، أنا ما أقدرش أستنى. قعد يجري بسرعة والديك بيضحك عليه لأنه نجي من قبلات الثعلب المكار القاتلة بذكائه وحيلته. وده يعلمنا إننا مش أي حد يقول لنا أي حاجة نصدقها، حتى لو كان كلامه حلو. ممكن جدا يكون بيضحك علينا وبيخدعنا، علشان كده لازم نفكر كويس جدا زي الديك كده، إن لولا تفكيره الذكي ده كان زمان الثعلب أكله بمنتهى السهولة. وعجبتكم حكايتنا النهاردة؟ ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب علشان يوصل لكم كل جديد. وتوتة توتة وخلصت الحدوتة. توكتوكة. في يوم من الأيام كان في أسد نايم في الغابة تحت شجرة، وكان في فار عمال بيلعب فوق الشجرة اللي نايم تحتها الأسد. قام وهو بيلعب الفار وقع على الأسد، فصحي الأسد من وقعة الفار عليه وزعل جدا، وقال للفار: انت ازاي تجرؤ انك تصحيني؟ انا هاكلك. فرد عليه الفار وقال له: أنا آسف يا سيدي، أرجوك ما تاكلنيش وسامحني، وأوعدك إني مش هلعب تاني في أي مكان أنت قاعد فيه، ولو احتجتني في أي يوم هساعدك ومش هتأخر عنك أبدا. فتعجب الأسد وقال له: يبقى انت يا فار يا صغير هتساعدني؟ فضحك الأسد وساب الفار، لكن الفار شكر وقال له: أنا مش هنسالك يا سيدي موقفك وكرمك معايا أبدا. فرد عليه الأسد: العفو على ايه يا فار، بس انت على فكرة محظوظ جدا لان لسه واكل كمان، يلا امشي. فمشي الفار. وفي يوم تاني كان ماشي الأسد في الغابة، فوقع في شبكة الصيادين وزقر بصوت عالي جدا. فسمع الفار صوت الأسد ومشي ناحية الصوت، فلقى الأسد فعلا محبوس في الشبكة اللي عملها الصيادين. فراح الفار طلع على الشبكة وفضل يعض فيها جامد جدا لحد ما اتقطعت، ووقع فعلا الأسد من الشبكة، والفار أنقذ الأسد. فشكر الأسد الفار جدا. فلما جه الصيادين يشوفوا الشبكة بتاعتهم لقوا الأسد قطعها ووقع منها، فهرب الصيادين خوف من الأسد بعد ما زقر عليهم جامد جدا. ومن هنا يا صحابي نتعلم إن مهما كانت قوتك فأنت محتاج للتعاون مع غيرك حتى لو كان صغير وضعيف. وبكده يبقى خلصت حدودتنا النهاردة، أتمنى إنها تكون عجبتكم، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. توكتوكة. كان يا مكان من حكايات حكوها زمان، إن كان في غابة من الغابات نمر أكول، وكان كل ما يجوع يصطاد فريسة من غير ما يفكر في حد أو في وقت. ولكن صيد النمر الفرايسو ده عند الحيوانات التانية رعب مستمر عشان غارات الصيد المتكررة عليهم. وفي يوم من الأيام اجتمع الحيوانات عشان يشوفوا حل في الرعب اللي عايشين فيه ده،
وأخيرا اتفقوا على مقابلة النمر، وعمل معاهدة معاه إنه ما يصطادش كل يوم بنفسه، وإنهم هيختاروا هم من بينهم حيوان كل يوم بالقرعة يقدموه للنمر علشان بس يسيبهم آمنين لبقية اليوم. فرد النمر على اقتراحهم وقال: ماشي، أنا هضحي بحب الكبير للصيد في سبيل سكان غابتي، وهوافق على اقتراحكم ده، بس لو خالفت وعدكم ليا أنا هنتقم منكم أشد انتقام. وبكده نفذوا الاقتراح اللي وافق عليه النمر. بس مع الأيام اتحول رعب الحيوانات من النمر لخوفهم ورعبهم من القرعة، ومين يا ترى اللي هيقع عليه الاختيار في الوجبة التانية. وبعد أيام وقعت القرعة على الأرنب الحكيم، اللي قرر في سره إنه هيتخلص من النمر ويخلص كل الغابة من شره. وقال للنمر: أنا آسف يا سيدي، أنا جبت لك غزال سمين جدا، ولكن فاجئني نمر غريب خد مني فرستك، رغم إني حذرته إن الغزال ده بتاعك، فلو تحب يا سيدي ممكن تاكلني أنا بداله. فقال النمر وهو غضبان جدا: أنا عاوز غزالتي، دلني على مكان النمر الغريب عشان أطرده من غابتي وأخليه عبرة لأي حد يفكر ياكل أكلي. فدل الأرنب النمر على البئر في آخر الغابة وقال له: أنا شفت سارق فرستك بيدخل البير ده. فلما بص النمر وسط البئر لقى انعكاس صورته على المية، فافتكر إنه النمر الغريب، ومن غير تفكير نط النمر عليه عشان يقتله، بس وقع في البير ومات النمر. وبكده قدر الأرنب إنه يخلص الغابة من شر النمر، ورجعوا كلهم تاني يعيشوا في أمان وسلام. ولو استفدتوا من حدوتة النهاردة ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان يوصل لكم كل حوادثنا الجديدة. وتوتة توتة وفرغت الحدوتة.